شاء الله تبارك الله. تشوفون الزين. طبعا هذا جوز روز معه فرخ لاتينو. عين وش بايتم؟ عين حمراء. شوفوا العين ما شاء الله. شوفوا هذا الجوز رعي يمدحوه يقول انتاجه طيب. طبعا هذه الانثى وهذا الذكر. شوف صحتهم. شوف ما شاء الله. البيع مع جميع اغراضه. هذا فرخان. شوفوا ما شاء الله تبارك. هذول الامهات. الانثى حجمه طيب ما شاء الله تبارك الله. شوفون صحتهن.